اهلا بيكم اصدقائنا في حلقه جديده من برنامج العياده. النهارده هنتكلم عن البواسير وطرق علاجها بدون جراحه، ولكن قبل الدخول في محتوى الفيديو برجاء عمل اشتراك بالقناه والاعجاب بالفيديو. اهلا بيكم. يمكن تعريف البواسير على انها انتفاخ الاورده التي تقع في محيط الشرج او في الجزء السفلي من المستقيم، وتعد مشكله البواسير من المشاكل الصحيه الشائعه، حيث يعاني منها حوالي 50% من الاشخاص البالغين قبل سن ال50. وهناك نوعان رئيسيان من البواسير، وهما البواسير الداخليه التي تتشكل داخل المستقيم، والبواسير الخارجية التي تتشكل في الجزء الخارجي المحيط بفتحة الشرج. ويعد هذا النوع أكثر شيوعا وإزعاجا للمصاب، وتسبب الإصابة بالبواسير شعورا بالألم والحكة وصعوبة في الجلوس، حيث يؤدي تمدد جدران الأوردة المصابة إلى تهيجها. وفي الحقيقة توجد العديد من الطرق التي يمكن اللجوء إليها لعلاج مشكلة البواسير، وتجدر الإشارة إلى أن مشكلة البواسير تزداد سوءا مع الوقت في معظم الحالات، لذلك يجب الحرص على علاج المشكلة فور ظهورها. والآن نأتي إلى علاج البواسير عن طريق العلاجات المنزلية. فهناك العديد من العلاجات المنزلية التي يمكن اللجوء إليها للمساعدة على تخفيف أعراض البواسير، ولكن هذه الطرق والعلاجات المنزلية لا تكفي للقضاء على البواسير بشكل نهائي، ولكن تساعد على التخفيف من أثرها. وهي أولا تطبيق الكمادات الباردة، حيث أن الكمادات الباردة على أكياس ثلج على منطقة البواسير من شأنه أن يساعد على تقليل انتفاخ الأوردة. ثانيا تناول الأطعمة الغنية بالألياف، لأن الألياف تساعد على تليين البراز، وبالتالي تجنب الإجهاد والضغط أثناء إخراج البراز، والذي بدوره يزيد من آلام البواسير. ثالثا الماء الدافئ، حيث يتم نقع منطقة الشرج بماء دافئ باستخدام حمام المقعدة الذي يوضع على كرسي الحمام لتخفيف الحكة والحرقة المصاحبة للبواسير. رابعا المناديل المبللة، حيث أن استخدام مناديل المرحاض الجافة بعد التبرز تزيد مشكلة البواسير، لذلك ينصح بالابتعاد عنها واستخدام المناديل الرطبة مع التأكد على عدم احتوائها على الكحول أو العطور. خامسا الحفاظ دائما على نظافة الشرج، حيث يجب الحرص على نظافة الشرج من خلال الاستحمام أو غسل المنطقة يوميا بالماء الدافئ، ثم تجفيفها بلطف بالتربيط عليها بمنديل رطب. والآن نأتي إلى العلاجات الدوائية، حيث هناك العديد من العلاجات الدوائية التي يمكن استخدامها لعلاج البواسير، ولا تحتاج معظم هذه الأدوية إلى وصفة طبية، حيث يمكنك استخدام الكريمات أو المراهم الموضعية أو أحد أنواع أدوية التخدير الموضعية. كما يمكنك استخدام بعض أنواع الأدوية المسكنة للألم للمساعدة على التخلص من ألم البواسير. وفي حالة المعاناة من النزيف المستمر أو الألم الشديد المصاحب للبواسير، يمكن اللجوء إلى إحدى العمليات طفيفة التوغل التي لا تحتاج إلى تخدير المصاب، ويمكن إجراءها داخل عيادة الطبيب دون الحاجة إلى دخول مستشفى. ونذكر منها أولا الربط باستخدام شريط مطاطي، ويقوم مبدأ هذه الطريقة على استخدام شريط مطاطي لربط قاعدة الباسور الداخلي، وذلك لقطع تدفق الدم إليها، مما يؤدي إلى انكماش الباسور وانفصاله عن الجسم خلال أسبوع تقريبا. وتعد هذه الطريقة من الطرق الفعالة في التخلص من مشكلة البواسير لدى العديد من الأشخاص، ولكن تجدر الإشارة إلى أن هذه الطريقة قد تؤدي إلى حدوث نزيف داخلي من البواسير، أو قد تؤدي إلى بعض المضاعفات والتي تكون حادة في بعض الحالات النادرة. ثانيا المعالجة بالتصليب، حيث يقوم الطبيب خلال المعالجة بالتصليب بحقن الباسور بمادة كيميائية تؤدي إلى تقلصه. وعلى الرغم من أن هذه العملية قد لا تكون مصحوبة بالشعور بأي ألم، إلا أنها تعتبر أقل كفاءة من عملية الربط باستخدام شريط مطاطي. والآن نأتي إلى الوقاية من البواسير، فهناك العديد من النصائح التي يمكن اتباعها للوقاية من مشكلة البواسير أو الحد من تفاقمها، وهي شرب كميات كافية من الماء يوميا، وممارسة الرياضة البدنية، وتناول الأطعمة الغنية بالألياف كالأرز البني والقمح الكامل والجزر والنخالة والحنطة ودقيق الشوفان، وذلك لتسهيل حركة الأمعاء والوقاية من الإمساك. وكذلك يجب عدم تجاهل الحاجة للذهاب إلى المرحاض، وتجنب الضغط أثناء التبرز، وتجنب الجلوس لفترات طويلة خصوصا على الأسطح الصلبة. والآن نأتي إلى الحالات التي تستدعي الذهاب إلى الطبيب فورا. يجب الذهاب إلى الطبيب فورا في حالة ملاحظة خروج دم مع البراز، حيث يعد النزيف من أكثر أعراض الإصابة بالبواسير شيوعا. وفي هذه الحالات يقوم الطبيب بإجراء عدد من الاختبارات التشخيصية بالإضافة إلى الفحص السريري للتأكد من سبب حدوث النزيف. وتقدر الإشارة إلى ضرورة عدم إهمال النزيف الشرجي، خصوصا في حالة تجاوز 40 من العمر، حيث يعد النزيف الشرجي إحدى علامات الإصابة ببعض أنواع السرطان كسرطان القولون وسرطان الشرج. كما تقدر أيضا مراجعة الطبيب في حالة الشعور بألم شديد إضافة إلى النزيف، وعدم ملاحظة تحسن الحالة بعد استخدام طرق العلاج المنزلية والدوائية. وأيضا في حالة المعاناة من النزيف الشديد من منطقة الشرج المصحوب بالدوخة أو الدوار أو الإغماء. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك رأيكم في التعليقات.